هاي الراس هنايا شنو هنا، ها يدي هات هادو حوايج اللعيبات اللي كانوا شادين. شوف شوف اخويا، انا الواقع واقع. كانت داير live تيك توك، جاني اتصال هاتفي من واحد خونا، خرجت عندهم على اساس جاي قال لي شوف راه كذا، داكشي اللي وقع بيناتكم بمشادات كلامية في اليوتيوب وكذا وكذا الى اخره. انا ما على باليش مدير لا ما عارفش شنو واقع. كنخرج كنلقى عصابة طيماكس جوج، واحد داير ليا فيديو كيصور فيا، كنلقى خوتنا واحد شادني من هنا واحد من هنا. جبت انا التليفون كنقول لها انت المعيار ديالو كذا وكذا، اذا كنت فاجئ التصرفيقه كذا بوكشي طاح لي دا لي هو التليفون، مشاو نضادر، مشاو لي سميتو الفلوس ديالي، مشات لي الفلوس، مشى لي كلشي. راه الناس شافوا الفيديو، لاح story، راه لاحوا story هو ديالو، راه شاف اثبات كلشي عليه. دابا انا جيت اخويا للدائره، راه جيت نقيد المحضر ديالي، قيدت المحضر ديالي، هذاك الشيء الاقوال كاملة، ما زدت ما نقصت ما حتى شي حاجة. انه انسان جيب لي وحدين ديري لي فيديو، وثاني حاجة مدوريني كامل. يعني كون كان شي واحد انسان باغي شي حاجة راه غيجي عندك face، غيجي عندك face. وهذه الشيء اش كتسمى؟ هذا كيتسمى غدر، فهمتيني؟ اول حاجة غدر الاصدقاء. لاح الفيديو راه لا هو عندي بالاثبات، فيديو عندي بالاثبات، ها هو، ها هو بال story ديالو العيبات، ها هو شي، ها هو شي شي ولا لا، ها هو. هاني ما عنديش مشكل انا، شوف كنبقى السبع. عرفتي علاش كنبقى بالسبع؟ لان مدوريني شي 10 الناس، طوموبيل وطيماكس وهازين الجناوي والسيوفه، تما شكون غنكون انا؟ ها هو الفيديو، شوف شحال من واحد مدورني، شحال من واحد شادني والعيبات، والشهادة الناس كلشي كاتب لي والعيبات كلشي راه. شوف شحال من واحد شادني والعيبات، شي دار العيبات، شوف شحال من واحد شادني ليه. بزاف الناس كيعيطوا كيقول لي يا خويا خاصك تتابعوا قضائيا وما تنازلش. انا ثقتي في القضاء، فهمتيني؟ ثقتي في القضاء. دابا انا درت القانون ديالي، كنتسنى القانون ديالي شنو غيدير معايا، ديك الساعة غادي تكون رده الفعل. انا ما غاديش نتنازل واخا يقول لي اللي قالوا لي، حقاش دابا هذه كتسمى تبيضيقه، وكتسمى شنو ثاني؟ كتسمى بحال اللي قلتي انا شي à part حقره. شوف ما بقاش فيا الحال، دوروني بزاف، يعني انا راه مقبيح عليهم. انا كنطالب بالقضاء، انا شوف كنطالب بالقضاء. الفيديو من مليوح كلشي شافو كاع المغاربة، انا ما غدوش ليا ديك التبيضيقه هكاك، حتى لما داش معايا القضاء اقسم لكم رب السماوات والارض حتى غتكون كارثة عظمى في مدينة جديدة. سالينا. المهم الدراري باش نوضح واحد الامر، بان دوك الدراري اللي كانوا في الفيديو راهم صحابو وصحابي، وانا كنت مضارب انا وياه، ما كانش شي واحد اخر معانا. وباش تكون انت اكثر من عامين وانت كتقذف وكتشتم فيا، راه غيكون هذا هو الجزاء ديالك، مع احتراماتنا للشرطة ومع احتراماتنا لهاد الدولة اللي حنا فيها. بزاف بساليتي اكثر من عامين وانت كتقول شي هضره اللي ما كايناش. راه من حقي نسلخ امك، وراه غدا انا غنمشي نقدم راسي والقانون ياخذ مجراه. حتى انا راه عندي السيديات ديالي ديال داك السب والقذف اللي كتقول، ونمشيو نتقدموا بجوج والقانون ياخذ المجرى ديالو، وهذا الشيء اللي كاين وسالينا.